سلام تحندو عليكم زخوركم تخاتلتي تلفزيون الدمت أنا تجرين لتسنبت مشت ساعة 10:30 فرقان زحرنا يوم زينات حيزنا قريبنا لنا مس زرزراتهم فتحوي تخلي حويركم كتن هيك ساب موداتها مسانا خنوم أب تجري أقعد إمزول خل مدايت أجمعات نمفتح ستونزف بيت مخري من قست تجري كملسن سرحو كجمرن يجبوا تبحيلهم إذا استجلت أهزباو من قستنا نمقتنا بزبل مري حسابه كابستفال عليه وكفالات محبرسب استوزات ونبرتي كفلا ختما عد حقي أبززتي لوانيو هنا قحساي كم صعب كأربعين مغلاي كوميتي ودب هزباوي أنا حرنا تجرين زوسنا زتوزف بيت مخري من قصة تجرينا بسرحو كملس وسانا سيبوك فلا كتما عد حكي كتما مقالة زت أكايدولهم أبتزت استرخبوا اسم الكتما أكلت بركز ولا حسابات أنت بارقهم تتم دون هزونا تقولوا فينا تشكينا بحد كلا يسفلتلنا نقولنا ذي كنا نقبل الناس هزبي زمرحة قصة على بزغل من كده ناف هزباونا هزبي حس كأي كل نجار جبور جبور تزمر هذا لا أكلس هزبون ككتو يا أمن اللودو هذه بتصحف مات يلا صبوا بتصحف منه فلا لا إله إلا أنا دام من حبرتهم كل ليه قمتن أفتقوا إنه تقعقن من هالواش سكفتات كلي هزب من قستن مفلاي تجبره بزح شجرات نيرو تبزح شجرة دي وانت قاليسو تواجيو يلو أبزي بتحوه نافق عنا سجرو أزين تأيت خمسة جبر زلوا تهزب من قستن تفعلين تكونس بحر خوين زخد النور من قديه حزبنا فتحي تجمير نقصنا لزلنا من قد نخد زلنا حزبنا ذا أمان لنا من قستنا ذا أمان لنا تأمامي السرح زل سرحتي تتفكر الناس اللي زخنا أيو تقبل يلنا نخد زلنا ما أخلاكم تزوجنا وصانة تفكر وصانة أيو كوسان زقباوني كاوثرفة ناوتا قوارت راح نكالس قالوا تابتوان استرخبوا وقنات وين استفلالي ريتو تاتن زعباتاتنا العلم بعمق ذات يوم لزمر حتى تخندو مدحاني سخل كلي لازم تقرأ كوي مدحاني سخل كله ندار سخل كله لتمر حتى اليوم سما يقولوي أنا سكر لني سكر مدحاني حزين لا أيدي زقتر لله ويل دورسين ويل تمحدات الوم دي زقتر له المن يلقتر له سلازي هزبي أو زي كستوعل الله ذا حزمت يعني مكريت يملس ناكل تشحن 10 تخلتين نورا استمرت بهزبي يملس ذل ودعوية كذي أوت أمام مرت سلازي بلنا ذا كنبرن كنزتن من قصتخن مسرتن انت خوينا تبيت مخرطة تمليسيو أوت أجمع قدام ليو حبيرنا نوريو أو نفط سنة تعيدون له تو بيت مخرس درد يدلن سلاماوي حتى يدلن سلاماوي مدردار يدلن يخون أنت سلاماوي تنكك أخو الدعية يزوله كدرادرية زدرادر عقلي قداس فتيرة زدرادر حيل إذا متصل خنا هذا وكيل يزوله بوزي من قد خدنا نعوتي نصبكم كونينا لمن قمت كلنا نحاس حوافا يكون كن بالكلنا أو ناي تقرأي ربح زي الدرادر نزو تقرأي أحلفو زيهم هزو تقرأي تتقام كله أنا وانا قلنا هزو تقرأي كوينة كسلة فيها نزو الحيلك حقا فول زغل ما قد مفتار قدنين التمفتحي حزون ناويمان ناو تقام تتقع خام كتلحين يتخلن بزع الساعات يمانا نتقامنا نحجزنا يقول يوم انتفت يومنا ينسون توانا مفتحيت قلنا إيدنا إياذ الله حزب وقت مرة حتوين كان هيمي جمرة قنعنا يزدلي قالي أيدلن حزب في الله وش حزب تقرأي كوين كا حزب تقرأي مواصوش حني إثن من قد تعتلوه زخونا أكل كابزي أو قتيل كاتتطيق حزب تقرأي كم يجرخوا خمس زغل حدي نقرأ كايزب زي أزله سب ماتي حدو أبتوان استرخبونا محدارك فلكة ما عد حكي أيت منبر ونقصة حزب تقرأي عند استغلس له على ما مسل عرسوسان ونمرققات إيلهم مواصينا تعيو نادمنا ننبر مسارته وحتيزي إذا تقرأي موالو مسواتنا خفلة ما أنت بهالي ما أنت عدو ما أنت ما نتمسيو هذه هونن نا تسوق نبر يقولوا مواسو نا يستعميو مواسو هزو حد النت أو حد متكلوا على ما نصير خو عصت الليل مواسو مسال عرسو سانوي حلف بيت صحفة حوحاتك فلكت مع عد حكي أي تفتوه كحسيب وقنم بس تقرأ استغل سؤال العلماء حدد ما حق سرعة كخيل ناس حق سرعة زمان زدما أبسق ما وصلوا بتناي بيت مرون أيتوا أثر أين سرعة كله مسألة غير استغل سؤال حد علماء
بتمساسالي أب مقالة كتما نبرتي كفلا ختما حاولتي ما أنت سلام كبهالة تونزي فوزت أنا حبيت مخرين أبوتو أخمل لستوسنة وسنة بمول إن تهدمتي أصدق عملهم نبرتي اتخفلا ختما نزز دقولهم مع أنتي أبز السالة أو حزباوي وعلايوم مسارحتنا مولجيتا تعدل دما كم صعب كعربايو تونزي فوتس أنا حبيت مخرج منجست تجري ناب سرح كمل اسمع أخلاق كوميتي ودب حواحد نزحلو فوق السنة مسارة زجور مدرخ أبا كتمع مغلق كفلات كتمع حاولتي تساليتو تساتفتي زت نبرت كفلة كتمع حاولتي تونزي فوتس أنا حبيت مخرج منجست تجري ناب سرح كمل اس بملو دمسي أصدقهم اتزباو مدرخ زباو منجستنا نعوت النت مختنا بزول تيمايو تساليتو مع أخلاق كوميتي حواحد ميزا شوعتن شمونتن خلتشحن 10 شمونتن عام تمرت أبا زكاير آخبة بخلت النت شمونتن مليون حزب تمرس بيت مخرج ناب سرح كمل اسمه سانو يذكر أبز السند مسارة جيرم يتذكروا نبرت كفلة كتما حاولتي تونزي فوزت أن حبيت مخرج منجست تجري نبي سرح كملس بملو دمسي أصدقهم وأنا محدارك كفلة كتما حاولتي أيت نجاش كعساي أبت مدرخ كم زولو منجستي إثيوبيا نتزفر موسم مع بكن دم فتسام حزب تجري بسلاحته وكينات كتس النتيجة سرح زليلهم سلازخنا دمام أنت سلام كرجع تبعيلو كاب سرح تونزي فوزت أن حبيت مخرج بملاس هلا ونان دحنا نتن حزب النمو حس كم سرح تزاريبهم حزب تجري نسلام يلو هزواو منجستو أصنحيو دحر نسخة أصنحها سلام زرقا قص خوينو صناحيلو هزواو منجستو أصنحو منجستو تقبلوه وعلى سلام بريتوريا ما أخل سلام زرقا قص خوينو بسلام وعلى بريتوريا بوعلى بريتوريا نخلتي أو سلام زمس تخوينو بقول خن محدر بقول زول ده حق جزاو منجست جزاو محدر كم مشجع جريك تقبلو نسلام كسجع جرني ناوزلا سلام ناوزلا داق مهنس التجراي تمازابلتي كملس جزاتاو مريتي كملس ناي سلام بحق ناي تجراي حزب ناي قصال ناي هلونا سقات ناي منوار حدقا زوج دلين تخوينو من تزيلنا حزوا منجست صنحنا بجزاو محدار كن محدريلو حزب تجراي زفرمو سلام وعلى بروتيري انا حزنا صنحنا حزب تجراي ولا هم يبل تبله توم مسانا استوعلو فرمت اكلات تمالك جنسايد زوج أملنا أكلات بتي قنوع مرأي هستقرأي زرع المنجدي رأيون كم قط عم تطعمهم حزموز نور علامة حزموز صنع علامة كم مصنة هستقرأي كاب تخصوص أي بسلحتها وكينات هستقرأي صنت أو وش حرنته خبتاتن أبت مدرخ تراخبهم حسابهم زجلتوا نبرتي إتاك فلكة ما بوغنم توسانا كم زدون جوين بهز بزتمرت أمانجست مملاس أجداس مخان بمجلس نتجبراو نتودما كابهم تسبي زجبر الجامن ببركات دلوات مخانم الرجاجيتهم حزبنا كو ساعز تجوقينو حزبنا كو تيلو أبكين داندا موته تفنا علينا داندا موته مدحين تيلا حزقن توسان حيز وزنيه قلتيفو نفتقار كأتلوه أنا ببكلي توسانة زنقعي يوزل إمنة لني سلا الزنقع حزون قلتيفو نا محضرنا وسانون آتيو تفانا علينا نبوتو خملس بتزي ناي وعلم محضر غيرو نبوتو خاتو كاب جقنا خعزق تخوت اللوتي تفانا علينا بمسرته منجست بمسراتنا خوينا زمص منجست بزي بمسراتنا خوينا زترف غيرو زردا تحساسبان تهلي جيغاي كوم ايكونن تودعوا علم نري لنا توطيرم زي يخون كوين ومبر نحنا قدم وسينم يم تحت مريت ونس تاريخنا خم زي يركب ازي وسنلو غداي نيد سلازي حزب زي طنكار راي تقلاص ايو من مننتو حليفه يهبن طرح زي كونس نناي كالي لا لاونتو ون كدافر زي يخل نناي كالي حبرتساو من قسقاسون كدافع زي يخل حبرتسبي سلازي اتمزنقع فصيمو حزون كوقس زلو قلطيفو نافتي تغباراو من قسقاس كوتلو وزبل حسابي مزدلي حادنتنا لكي يشرشر انغورو وساني سلازخونه وساني زي وانا دونغي ونتخونه بطعمي صبق وساني يوصم ولا اكشن ويدم ما لابتغبار مراد ግን يدونغو موتز بيتايل زياتم موسى امبر متغبار ليله موزحتو هم يلل
ስለዚህ ከዚውን ላብ ተግባር ንእተ እዚ ውሳኔ እዚ ጽቡቕ ውሳኔ ህዝባዊ ውሳኔ እዩ ህዝብና ብሰላም ወፅዩ ብሰላም ከይኣቱ ስግዓት ኮይኖምና እኒው ሕጊ ክረጋገጽ እንተኮይኑ ትናይ ቅድሚ ኩነታት ነበረ ብ2.8 ሚልዮን ዝተመረጸ መንግስቲ ክረጋገጽ ኣለዎ ላቦቱ ክምለስ ኣለዎ ካብዚ ዛዕባ ከይወፃና በኣስታት 2.8 ሚልዮን ህዝቢ ዝተመረጸ ቤት ምኽርን መንግስትን ትግራይ ናብ ስርሑ ክምለስ ተወሰነ ውሳነ መማረጽ ዘይብሉ እዋናውን ይኽብሉ ነበርቲ ከተማ መቐለ ገሊጾም እዚ ዝተገለጸ ኣብ ከተማ መቐለ ሓወልቲ ሰማዕታት ኣዳራሽ ህዝባዊ መንግስትና ንዕውትነት መኸተና ብዝብል ቴማም ብብርኪ ዞባ መቐለ ኣብ ዝተሳለጠ ህዝባዊ መድረኽ እዩ መሳርሕትና ብርሃነ ገብረስላሴ ድማ ብዝርዝር ሒዝዎሎ ካብ ዝተፈላለዩ ክፍላተ ከተማታትን ማእኸል ማዕቆቢ ተመዛበልትን ዝተውጻጽኡ ብርኪ ዝበሉ ተሳተፍቲ ዝተረኸብሉ ብብርኪ ዞባ መቐለ ኣብ ኣዳራሽ ሓወልቲ ሰማዕታት ህዝባዊ ዋዕላ ተሳሊጡ ኣብቲ ህዝባዊ ዋዕላ ዝተረኸቡ ከንቲባ ከተማ መቐለ ዶክተር ረዳእ በርሀ ቀንዲ ዕላማ እቲ ዋዕላ ቅድም ኢሉ ብህዝቢ ዝተመረጸ ቤት ምኽሪ ትግራይ ተንሳፊፉ ድሕሪ ምጽናሕ ብውሳነ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ዳግም ናብ ቦትኡ ተመሊሱ ህዝባዊ ልእቱ ዝዕውተሉ መንገዲ ምስ ነበርቲ እታ ከተማ ንምዝታይ ከም ዝኾነ ኣብርሆም ዝካየደሉ ዘለና መድረኽ حزيت وعلى بريتوريا زبرعنا طرح سلا زبرعنا طرح يقولنا نزبر زكاية ذلهم حزب تجراي ناشحت زمانات سرعة من قستنها نسا نتحزي قبل علوت عند ذل حجر كي ترفع زمهرة بزي متون يجزي أو زبحان كم حدا سلا زي قبول سلا أو انتو على بريتوريا يفرسوا سلا زلهم حزب بزمرة صوب هزوان من قستك تكأس لزقبقه لعلو أي مرحنتنا يزودوا تي ما خلاكم متين حالتات كونسل تاتكاين زوسنو سنة تخكلن وانا ونسل زقنا ندق فينا بمولو دمسي ودق فوق خيدي إزينا يودوا طرح يكون إزينا يزت حالتنا طرح يكون إزينا لعلو أي مرة رحنا يودوا طرح يكون بركوز الله هزونا كما يطلع الله سلازي هزوز أمان له هزوز تخطى له خطى سلاز جب أزود بزي نهزوي يزرق حذر له زأجندة زي أو زأجندة زخاء هزونا تمايتو زحشة مريض ومن مرضات قريب له زي يزطمنا نهزوي له نكوسن يونايز مدرخ علامة أبتزبا وعلى استرخو تساتفتي جزيوم من محدار تجراي كابزتاش جميرو باهقتاتن حطتاتن تجراين تجارن زي ملسة صغاين موتن تمازبلت زي دبسة للون التجراي زي وحاسة منقستاون هزباون محاور زلا مسوخين صنحيو دعر مبال نزيد ما جزيك وهو كم زي جبان اتي بحوعات قريب زولو من بلاس بيت مغري واناون قبول نكوينو بزي وعلى الحدار تفصام كوخوان اجنزيبهم واحد محلاف سئلو بجزاو من حدارنا تمرحه منم إيدك سدد زي على زصنحي إيدو سدد كم دليتو كم محدر قل حزي نابوت مملاسو تخكلني أي زل أمنت سلازلني كنت أنا تشوم أنت ميلين استمرت حقاو بيت مخرنا من قستنا نمر ربطي ملس نابوتي ملس حق سرعة يسفل تحتات النت الرقاقت جونا نحنا بيت مخرنا تموليسو بتشا عايت دونكيو سرحي صلات بدات صوم تهزي تمصوا زلكم حسب زنقعوا قبلوا بهلايه زنقعهم جن منقسنا نابوتو مليسنا لعلاونتنا اخبيرنا ناب زنورو ناب قدم 2013 عام تمر زنورو بوتنا مليسنا لعلو كلن قدم كلن اتساق زل حزبنا كنملسو كنكللنا اتي 2.8 مليون حزب زمرصو بعالم درجه قيا زبله منغستنا نابوتو تمليسو ستمطم لكم كلاتنا غنكم لنا منغستنا كنطانا خركن كللنا زبل حساب يزلنا ازو على مسلاطو نتي علامه حزباو وسان عارف وقبولነት كركبن بغصالነት اتي بيت مخرب مستملسه طلبات تግራይ انتغارن شخال غيرو حزباو حلافነት تسكيمو بግልጽነትን ተአማንነትን ምፍጻም ዘኽእል ይኽብሉ አባል ማእኸላይ ኮሚቴ ሕወሓት አይተፍሳ ሃይላይን ከንቲባ ከተማ መቐለ ዶክተር ረዳእ በርሀን አስሚረሙሉም ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ትግራይ መንግስቲ ይህልዎ
ሰለስተ አካላት ዘለዎ ቤት ምኽሪ ፈጻሚ አካል ቤት ፍርድ ዘለዎ እዚ ይመለስ ናብ ቦቱ እንትንብል ተለናስ ክንነሳኸዑ ዝሓሰብና ሽቶ ግን ኣሎ እንታይ ምልእቲ ዘይተሸራረፈት ትግራይ شخالنا بتجري لمعتنا بتجري كل مداينا بتجرين تجراين يزخون كابزي نقنق زويل شخالن أمنتني يبلنا نتجري زتقمون أي مختا عقمتاتن بوليتيكا ودباتن نهز تجري وكلات نفتهم نفتي بيت مخربون كي توكل زترف كي ترفه تسلط أنا ولا نبيت مخريخون ودب حقافاي خوينك تاشتي جزاو تكابينا قبولي يجيرو تقبل وتود سلطان قل تبيت مخرمس ما تصيب على الحق تازوت جزاوي من محدار كنت كذا خلت ونزي في الصنحة بيت مخرنا نبتو تتملسو نتحزن نخد زلنا قعزو نتحزن له اللي خناتات ناي تجراي حقتاته موصاس ما ختنا معواتس على بركس لزلوا يا ودو حرياته هزونا ونزي كم زقبلوا أي تراترن حزب تግራይ አንጻላሊ ወኻብ ዘሎ ሓደጋ ህልውና ዝድሕን ባዕሉ ዝመረጾ ሕጋው መንግስቲን ኣቦትኡ ምምላስን ትኽእል ይኽብሉ ኣማኻሪ ፖለቲካዊ ጉዳያት ዞባ ምብራቕ ትግራይ ኣይተ ገብረመድህን ስዩም ገሊጾም ኣይተ ገብረመድህን ስዩም ነዚ ገለጹ ማእኸላይ ኮሚቴ ህወሓት ዘሕለፈ ውሳነ ስዒቡ ህዝቢ ዞባ ምብራቕ ትግራይ ከመይ ዝትየሉ ኣሎ ዝብል ዝቐረበሎም ሕቶ መብርሂ እንትህብሉ እዩ መሳርሕትና መዝገበ ጎይቶኦም ኢሉ ይኽልና መረሳ ሰፋ ድማ ከም ዝስዕብ ካርበዩ ትግራይ ኣብ ቀረባ እዋን መንግስቲ ኢትዮጵያ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ብምጥሓስ ሽሞት ፕሬዚደንት ግዚያዊ ምሕዳር ትግራይ መሃቡ ስዒቡ ኣብ 2012 ዓ.ም ብህዝቢ ዝተመረጸ መንግስቲ ናብ ቦቱ ክምለስ ከም ዝወሰነ ዝፍለጥ እዩ ነዚ ስዒቡ ኣብ 18 ገጠርን ከተማታትን ዞባ ምብራቕ ትግራይ ዝርከብ ነባራይ በብብርኩ ኣብቲ ዝተመሓላለፈ ውሳነ ይዝትን ደገፉ ይገልጽን ከም ዘሎ ኣማኻሪ ፖለቲካዊ ጉዳያት ዋና መሓዳሪ ዞባ ምብራቕ ትግራይ ኣይተ ገብረመድህን ስዩም ንድምፂ ወያነ ትግራይ ተዛሪቦም ብዞባ ኮሚቴን ኣብ ዞባ ስታፍ ዘሎን ሓደ መድረኽ እዩ ነይሩ እሱውን ወሲነሎ ካብኡ ወፂሉ ኣብ 18 ወረዳታት ከተማን ገጠርን ወረዳ ጠቅላላ ኣመራርሓ ሓፋሽ ማሕበራት ብኡ ደረጃ ዝርአ ላዕለዋይ ማእኸላይ ኣመራርሓ ዘለው እቲ ወረዳ ወይ ከተማ ዘለው ብደረጃ ወረዳ ለበል ዝርአ ኣመራርሓ እሳቶም እውን ኣብ 18 ወረዳታት ትማሊ መድረኽ ነይርና እዩ እውን ብዘይ ምንም መፈላላይ ያው ተዝነበረ ኣካባቢ ኩሉ ማእኸላይ ኮሚቴ ተወሰኑ ውሳነ ቤት ምኽርና ናብ ስሩዕ ይመለስ ዝብል ወሲኑ እዩ ማእኸላይ ኮሚቴ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ኣብ 2012 ዓ.ም ብህዝቢ ዝተመረጸ መንግስቲ ናብ ቦቱ ክምለስ ቀንዲ ዕላምኡ ምዃኑ ገሊጹ ናይ ኣባል ውድብ በብመሰረታዊ ዳው ኣብ መላእ 18 ወረዳታት መድረኽ ይካየድ እዩ ዘሎ ከምኡ ቀፂሉ ናብ ክፋል ሕብረተሰቡ መድረኻት ኣለውና እዮም ያው ምስ ህዝቢ أو كتمان عشال كتمان بكتما درجة أو قطر الرحات كعب بتابع بكلاستر درجة زكايد مدرحات اللي يوم نهز مدرخ نهزوي كم مزول خوينون دعنا استفلا لك فالح الرسول ناي من أسي ناي مهران من صراحتنا ناي نبر عقمي حربنا ملشة زحزو أفتن عبيت ختماتات بدرجة درجة لزلو سون حدا عبي مدرخ زلنا أيو تي وصلنا أخلاقهم تدوسنا مسألة غيره تمايتو خوصن سلزلو خدمدم سلزلو بعد قلالي تجري تايتخون غصال خمين عن كيزل نازل مستمخات تأثيرو عقمت شتاتوا أجندهاتنا جبرة يزمع زلوا دوسن زلوا أبز حزوان كم تجري أنصار لنا زلوا حرجة نممكات بهزوي استمرت من جسينا بوتو مملاس حدنتنا بمتنخر أبو زوري ربحان دحنتن حزب تجري كنا عسل إنكلنا ونسل زخنا أبو وشت عديخون أبو هجرات وزاي زلوا تجري كله بحد منفس كن كساس كم زجبا سويعم زي حزب تجري زلوا ترجم حزب تجري ياون حق سرعتني بزمرة أقم محضر له أي مسوات النخفة لمزيو سلازي نسلام له زخوف الواقعات زي كوينو حزب تجري جبي جزء من محضر كم محضر زمتنا يكونن سلازي ناستمع خلا من قسط مزيو تنعسى أو صبغ زلا أو تفاون زحته نايهزو كلنا زلوا بيت مخري زل على وسلطان زلوا يا بيت مخري كل سلازلوا
ዝተማእኸለ መንግስቲ ሃሊ ሰለስቲኦም ናይ መንግስቲ ኣካላት ዝበሃሉ ሕጊ መውፃኢ ሕጊ ተርጓሚ ተፈጻሚ ኣካል ያው ሰለስቲኦም ስርዓትን ሕግን ክህሊ ናይ ምግባር ረብሓ ስለ ዘለዎ ስለዚ ትግራይ ዝእከወሉ ሓደ ዝኾነሉ ተሕዚ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ እንጽላሊ ዘለዎ ናብ ውሽጢ ዓዲ ሃሊ ትግራይ ሃሊ ኣብ ደገ ሃሊ ከም ተጋሩ ሓቢርና ኢና ክንምከቶ ዘለና መርኤና ትግራይ መርኤና ህዝቢ መርኤና ቶም ስዋኣት ጌርና ናብ ሓደ ርድኢትን ናብ ሓደ ኣተሓሳስባ ንመጸሉ ኩነታት ዝህሉ ውሽጣዊ ጉዳያትና ፈላላያት እውን ንጎኒ ገዲፍና ከምቲ ናይ ቅድም ኣያሃትና እውን ዘምፅዎ ኣብ ዝሓለፈ መኸተ እውን ዝረአናዮ ከም ተጋሩ ሓደ ኮይና ነቲ ኩነታት ክንምክቶ ክንብድሆ እዩ ዘለና እሞ ብርግፀኝነት ናብ ከምዚ ዝበለ ኩነታት ኣቲናኻ ሓድነትና እያ ሓይልና ሓድነትና እያ ዓቕምና ሓድነትና እዩ ዝሓለፈ ኩነታት እውን ዝኩሉ ፀላእቲ ሓቢሮም መፅኦም ክንምክቶ ዝገበረና ሓድነት እዩ نسعى زحزنا يوم زيناتات نزيوم يمثل نيروم زخوركم تملكتنا تمليسنا أب ساعات كل زينة مزهد كن راخويناك ساب شعوب سسنايوم